مرحبا كيفكم؟ اليوم الفيديو راح يكون عن انه تحدي الليمون، يعني تحدي الحمض. هاي عندنا ليمون. بس قبل ما نبلش لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب. طبعا راح هذه قناة صالح جيم اوفر، راح احط لكم قناة زينة ستارز صندوق الوصف، هي قناتي. اشتركوا فيها واشتركوا بقناة فالجة. يلا نبلش. يلا هذا رح انزله كمان على قناتي. 1 2 3. مرة حامض، كتير حامض. شو زاكي بس كتير حامض. حرق لي تمي. زاكي بس حامض. حامض شوي حامض، كتير بدمع العينين. طبعا كأنه كتير حامض. عود لقمة كبيرة. شوف إذا بصير حامض معك. حامض يعني صالح بيقول إنه شوي حامض. مين يعني بفضل الليمون هيك بياكل؟ هو من تحت مش كتير حامض، بس عشان أنا وصالح وصلنا لتحت صح؟ ماما هذا التحدي ممنوع نشرب مي يعني. يعني مين بفضل ليمون أكتر؟ معنا نعيد لك 3 1 2 3 نشوف مين بفضلها أكتر. خلاص على فكرة أظني أنا لحظة أشوف 4. لا ممنوع. هلا شوفوا ليمونة صالح، شوفوا ليمونتي. يعني ليمونتي أنا مش مبينة إنه فاضية هيك. صالح بنعتبر لأنه أنا وياه فزنا، لأنه شوفوا أنا وياه مليانين بس بالنص صح. هلا رح انزله على قناتي، رح ناكل كمان. اوكي يا حبيبي. اوكي جود باي. لا تنسوا اللايك والشير واكتبوا لنا تعليقات حلوة. بمسح بكل المحارم يعني. يلا باي.